الارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل شيء سلام وإن سنام القرآن سورة البقرة فيها آية هي سيدة آي القرآن وهي آية الكرسي أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كفت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اني اعوذ بك من شر لساني ومن شر سمعي ومن شر بصري ومن شر مني